توليرانس، تسامح، كلمة محلاها تو دابور، كلمة تحمل برشا معاني. مي بالنسبة لي وقت نقول تسامح نمشي لليونيفرسال، نمشي للكونية، نمشي لفكرة أنه نجم نعيش معاك حتى كان أنا مختلف عليك. نجم نعيش معاك ونجم نكون موافقك ولا مانيش موافقك، لكن نجم نتسامح مع العالم نتاعك، نتسامح مع نظرتك للأشياء، نتسامح مع نظرتك للمفاهيم، نتسامح مع نظرتك للحياة السياسية ولا للحياة الدينية ولا لتعاملك مع الآخر. نتسامح معاك، نتسامح معاك يعني أنا نقبلك، يعني أنا عندي معاك فرصة للتواصل، فرصة للكلام، فرصة للنقاش، فرصة للحوار. وبالنسبة لي التسامح هو قبول الآخر رغم الاختلاف. السؤال صعيب، هل أنه اليوم فما مشكلة التسامح في تونس ولا لا؟ أنا نحاول نرجع لـ 14 جانفي مثلا ونشوف أش صار في تونس. صار انتفاض لشعب، صار رفض للعبودية، رفض للفساد، رفض لمنظومة كاملة. ونرى أنه هذا صار من عند التونسي بتسامح كبير، على خاطر في بلدان أخرى وإلا في ثورات أخرى ينجم يصير أكثر برشا من اللي صار في تونس. دونك بالنسبة لي أنا، وحتى في الانتقال الديمقراطي اللي قاعدين نعيشوا فيه ولا في هالمسار ولا في خيارات تونس، باقي. وبالرغم من أن التونسي نجم ساعة ساعة يتحير ولا يتوجع ولا يخاف، ولا رأى أنه في تونس فما برشا تسامح، ورأى أنه في تونس اليوم مع اللي صار الكل ومع اللي صاير، واللي أنا على حد تقديري من أجمل تجليات الحرية والكرامة وانتفاضة شعب وانتفاضة للحرية وطوق طوق للانعتاق، الرأي لهذا الكل صار بتسامح كبير. دونك بالنسبة لي التونسي مسامح. نثمن العمل على التسامح كفكرة وك معناتها اون فالور، معناتها كوم اون فالور، كمبدأ كوني مهم للمواطنة. التعامل مع كل الأطياف والتعامل مع التونسي بكل تجلياته من كل أنواعه هو من شأنه أنه يثمن التسامح. دونك كونكريتمون ما نجمش أنا اليوم توا نقول لك بالضبط شنو نجم يتعمل، مي أي أكسيون من أي نوع اللي تقرب التونسي للتونسي تخلي التسامح يكبر. دونك كيلكو باغ سي ان ترافاي دو تيتان، على خاطر المهرجانات تسامح، السينما تسامح، المسرح تسامح، اللقاءات الصحفية تسامح، اللقاءات السياسية تسامح، الكل تنجم تكون في ظل التسامح. دونك المشاريع يظهر لي أي حاجة باش تكون تونيزي توليرانس تخدم عليها مع الشبان ومع اللي أكبر ومع الأجيال الكل، ما تنجم كان تثمن التسامح. للي اختاروا الكل تونيزي توليرانس نقول لهم اللي احنا معاهم، وكل واحد من موقعه باللي قاعد يعمل فيه من خدمه ومن تثمين للديمقراطيه ومن ايمان بتونس جديده ومن ايمان بتونس حلوه وباهيه ومزيانه وفيها الالوان الكل وفيها الحريه اللي لكلنا والكرامه اللي لكلنا نتوقوا ليها والديمقراطيه اللي نتوقوا ليها. لي مومبر نتاع تونيزي توليرانس الكل نقول لهم احنا شادين على ايديكم، الخدمه اللي تخدموا فيها خدمه مهمه ياسر. وبالنسبه لتونيزي توليرانس نقولها بون فون بون توليرانس، سويون توليران لي زان افيك لي زوتر، اون برانسيب قلت ربي من فما كان الخير.